السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. أحبابنا وأصدقائنا، اليوم 13 مارس 2019، ال couple تاع الإيزابيل ما زادتش الحبة الخامسة، وراح نرجع لها البيض تاعها الحقيقي، نحي لها البلاستيكي ونرجع لها الحقيقي تاعها. الطريقة دوك تشوفوها كما رانا نشاهدو، راهي في العش تحضر في البلاستيكي. دوك نوضوها بالعقل ونبدلو لها البيض تاعها، نحطو ال séparation باش ما نخلعوهاش، ونحيو البيض بكل طمأنينة. بهذه الطريقة يعني رانا رجعنا لها دوك البيض، نحيو ال séparation ونخليوها تكمل الحضانة ابتداء من اليوم. يعني الحساب تاعنا يبدا من اليوم 13 مارس 2019، نحسبو 6 ايام باش نفحصو البيض اذا كان ملقح ولا لا. اذا كان ملقح نكملوه حتى 14 يوم ان شاء الله الفقس باذن الله. ربي يوفقنا ويوفقكم كامل ويوفق الجميع ان شاء الله. السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته.